اليوم ان شاء الله بدي اعمل رقاقة، رقاقة حورانية، وعدتكم بدي اعمل. شوفوا المكونات: بصل كمية كبيرة، دجاج، انا بدي احط بطاطا لانه بينحط معها بطاطا، لا تتنمروا. في عندي سمسم وعندي لوز، واهم شيء زيت زيت. okay تابعوني. هلا بحط زيت الزيتون كمية وافية. okay، والبصل اهم شيء بالاكلة هاي، البصل. okay، وبعدين عندي البهارات، في الكمون، طبعا الكمون مهم كثير مشان النفخة، والكركم ملك الطبخ، الفلفل الأسود، شوية كزبرة، وبهارات، 7 بهارات. okay، هلا هذا البصل تقريبا مش استوى، يعني اتدبل. هلا بدنا نحط الدجاج. ضروري الدجاج لازم مع البصل. صوري لي الطنجرة. هاي الحشوة تبع الرقاقة يا جماعة. okay، بدنا نتركها تستوي تقريبا نص سوا. في ناس بحطوها نية عادي، بس لازم تكون نص سوا افضل. جربوها انتم، جربوها بالطريقتين. حطيت الدجاج على البصل، شايفين؟ هاي الدجاج بالبصل. هلا بنحط البطاطا. على فكرة بالبطاطا كثير طيبة، كثير ناس بيعملوها وانا جربتها. okay، هلا بنتركها شي 5 دقائق وبعدين بنبلش بالعجين. طبعا هاي الحشوة. okay تابعوني. okay، هلا حطينا شوي زيت مشان تعطيها ملمس ناعم. نتركها بس نص ساعة ترتاح وبعدين بنفردها. okay تابعوني. هلا انا عملتهم ست وحدات لانه 6 طبقات بدي اعمل الرقاقة. شايفين؟ نتركهم شي نص ساعة بعدين بنبلش شغل. 6. تابعوني. شايفين؟ هاي اول طبقة، وبعدين بنحط البصل. هذا لازم ينحط البصل، يا هم لاري يا هم لاري. تحية طبعا لست دنيا نجمة. okay يلا تابعوني. يلا شايفين؟ حتى تعرفوا ان انا كنت اشتغل بفرن. انتبهتوا علي؟ ايوه. هي اخر طبقة، هيك بكون خلصنا الصينية. هلا بتشوفوا شو بدنا نعمل بالنهائيات. 7 طبقات. okay، هاي شايفين الطبقات؟ هلا بنحطها هاي، بنحط 3 طبقات فوق. تكون سميكة شوي. لا تعرفوا مش اي حدا بيعمل رقاقة، انا بوران. وهاي الصينية خلصت، شايفين؟ فعلا صينية محترمة، شو بدكم بهالحكي؟ هلا بتشوفوا وقت ما بنقطعها وبنقلبها. هاي الرقاقة استوت وقلبناها، شايفين؟ هلا بنقطعها. هاي هي الرقاقة. يا سلام يا سلام، شايفين؟ هاي الرقاقة، هاي أصول الرقاقة، وهي هاي إلي. هلا بدي آكل.